كافي، انت دكتور والك اسمك، والاماكن اللي دا تروح بيها غلط، مو لايقة بيك. ولك اني اشرف منك ومن عشيرتك ومن كل اهلك. ترى انت اسد من ورق. لا اله الا الله، لا اله الا الله. يا عمي احبك. بعدين احنا بدنا نشتغل بالحشيش. طلقه وبراسه و relax. انت شنو جبان؟ هاي وحده تريد تهجم بيتي. واعرف بيك ما تحب تدور مشاكل، ولا كتاب واحد من النقابة يخلص كل شيء. ولك اني مرتك، يعني شرفك يا عديم الشرف. ترى اني لحمي مر، لا عبالك انت قوي.